السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. محبي الاواني المنزلية، المحل تاع اليوم تحفة تحفة تحفة، Ingénie plus que parfait. المحل هذا اللي جاي في ميسوني، كيما ال marché تاع ميسوني، en face ال marché تاع الخضرة تاع ميسوني راهو معروف. نخليكم مع هذه التحفة ونقول لكم انا فرجه ممتعة باذن الله. هكا 120,000، هكا 100,000. هنا وشو داير؟ هادو ال solde 17,000، six pièces ب شحال شابين، 100,000، 6 ب100. les tabliers دايرهم 50,000. نديركم بهادي، هذه هي l'affaire، راهم مسولدينها ب 3000 دينار، 3000 دينار. كيسان هكا par pièce 23,000، 25، 45 زوج. هامليك هادوما 18,000، زوج ب 35. عندهم هكا 12,000 الواحد، 6 ب70,000. وعندهم هكا 13,000 الواحد، زوج ب25. voilà شوف هادي هنا هكا 380، مدايرينها 380,000. هادي فيها les couleurs، ما فيهاش غير ال rose، فيها الغوش، فيها noir، تلقاو les couleurs فيها. نحو les assiettes، les assiettes كاين هكا تاع 20,000، كاين 45,000، 30,000. les saladiers هكا كبار 45,000 الكبار كامل. قعدوا معايا دوك نوريكم كوكوطات، les services كامل واش دومونديتو. هكا 30,000 inox، هكا 25,000، 30,000 منا 60,000. هكا 20 في Luminarc، 25,000 toujours Luminarc. هادو تاع موديل شباب هذا، هكا six pièces ب 200,000، 35,000 الواحد، 200,000 six pièces، 25,000 هكا 25,000. voilà voilà يبارك هكا 18,000، 20,000. les ramequins هكا 6 ب70,000، تقدروا تشرو par pièce هكا 12,000 la pièce. voilà 12,000 la pièce. عندهم هكا هادو هنا 60,000، 3 pièces، 3 pièces ب 60. هكا راهم solde 2 pièces ب 130,000. le motif شوفوا كيش داير، هكا 130,000. كاين هادوما الخضيوات تاع الزجاج، الصغيرة 35، الكبيرة عليها 45، الكبيرة كامل 55. سيتوني كامل على الكوكوطات في ال BBF. هادو البنات كيما خطره شريتها هايلة، شريت انا تاع زوج تاع دوك نويرا معايا، عندهم تاع 4 لتر مع 7 لتر كيما هكا. الكبيرة تاع 8 لتر دارت 13 و90 مليون و390. هادي في l'option هادي هكا، هادي تاع شحال من لتر؟ هادي 4 لتر 1,200,000. كاين تاع 8 لتر هكا 1650، 1,650,000. شوف كاين هكا 6 لتر 1,330,000. هكا 8 لتر le prix تاعها 1,530,000. هاي ليك تاع زوج، شوف هاي تاع زوج هكا دارت 2,200، 2,200. voilà في هادي اللي عندها هاد l'option تفتح وتتنغلق هكا، وكاين اللي فيها l'option هادية تاع 4 مع تاع 7، normalement 4 و 7. هادي 2,330، 2,330 BBF. كاين هكا وكاين هكا. voilà باش تفهموا، فيها deux pièces تاع 4 لتر مع تاع 7 لتر. voilà 4 لتر plus 7 لتر. voilà هادو ماشي تاع اللي فيهم الكسكاس وكامل. نشوفوا شوية، شوفوا الله يبارك la série تاع كيما هادي، شوفوا من الكبيرة للصغيره 80,000، 100، 120. هامليك هكا. وكاين هادو الكبار 100، 120، 100 و120. هادية 280. هاد la série هنايا الكبيرة 480، 420، 350. وهنا عندنا هاد le modèle هايليك يديهم سيليكون 420 و350 ألف. Voilà، شوفوا هاي لك 480، 420، 350، série جديدة هكا 320. عندنا هذه 350 والكبيرة عليها 450 ألف. هذه ما على الكبيرة تاعها شحال دارت. هاي لك هذه 280. عندنا couscoussière 750، voilà BBF 780 الكبيرة عليها. Voilà، هادو كامل la série تاع القدور تاع طناجر. شوفوا هذه هنا 520، مقلة ثقيلة. هنا 3 pièces 280، هادو هما 3 pièces، الصغير ال moyen والكبير. Voilà، عندهم طاجين هاوليك 45,000، هكا saladier كبير 55، هدايا تاني في Luminarc 120، 95,000. هكا les bols 30,000، 35,000، 25,000. هكا les creuses 10,000، 20,000، هكا 250,000. Voilà، هنا six pièces ب60,000، six pièces ب60,000. عندنا شوفوا هنايا هكا 200، 200,000. هادي هكا 260، الله يبارك، تاع فخار. هادي 60,000، شحال كبيرة. هادي 130. هادو ما تحفة les assiettes. شوفوا كيف كاين هكا بال doré. هادو sept pièces ب350، sept pièces، ستة هكا بالكبير تاع الكاتو 350. كاين هكا شباب هذا تاني ما شاء الله 350، sept pièces تاني. عندنا هكا تاني، شوفوا la différence، كاين plusieurs motifs، هما كامل 350، sept pièces. عندكم تحبوه هكا ولا هاد ال motif، كاين هذا، كاين هذا وهذا. Voilà، 350، شابين. Voilà، عندنا le service هذا تاع لاتاي، normalement ديالو هذيك 580,000. Voilà، 580 معاهم. Voilà، هكا 580، 60,000. شوفوا هذا هنا 580. هاولي عندهم هذه هكا la cloche 360. عندهم هكا neuf pièces، neuf pièces 700,000، 7000 دينار. شوفوا تحبوا تتبعوا la série تاع les assiettes اللي شفناهم هادوك مقبله. شحال قلت لها هنا الاخ؟ شحال قلت لها هادي؟ 220، هادي 220. شوفوا هنا sept pièces 350. Voilà، هذا اللي يتمشى معاه، هكا اللي يتمشى معاه مع شوفوا هنا شابين هكا 45,000، هكا 30 صغير، ال moyen 35,000، عاملي 45. عندنا هكا تاني شابين، شوف هكا 150,000، 20,000. كاين la dimension صغيرة 100,000. سنيوات راهم كاينين 540، 540. كاين هكا 640,000. Voilà، le plateau هذا شوفوا فيه الرجلين، شوفوا فيه الرجلين من تحت، هكا 240، وكاين la dimension صغيرة 190. شوفوا les plateaux الصغار شحال شابين، 150,000. عندهم ماعن يهبلوا هكا 150,000، شابين صغارة باش تعرفوا. شوفوا هكا، شوفوا الجفون من الكبيرة للصغيرة 350، 450، الكبيرة كامل 550,000. شوفوهم شحال شابين، deux motifs. كا les articles صغار اللي تحبوا تشرو par pièce، ستة ب45,000 هادوما. هكا 17,000، ستة ب100,000. هكا 23,000، deux pièces ب45. هادوما هنا تاع قهوة 230، تاع الحليب 280، شابين. السكريات هكا 230,000. طيبي فيها عادي، طيبي فيها. هكا 12000، 3 pièces ب 35000. شوفوا le plateau هذا 290، كاين هذا الصغير 450، الكبير 550 الف. شوف شحال شابين هادو هنايا، هكا 60,000، كاين هكا 85، هكا 85. Les plateaux شوفوا، تحبوا في ثلاثة، تحبوا par pièce، صغيرة كامل 300، 380، 450 ألف، وعندنا هذا 560 ألف. شوفوا 560، المدور 520. شباب هادو تاني هكا 350 الصغير، 420 اللي فوقو، الكبير كامل 480. Voilà، هادو le même prix. وعندنا المدورين هكا 420، 480، هكا 520، هذه كيما هي في ال doré. وعندنا هكا المدورين، الصغيرة كامل 350، اللي ال moyen 420، والكبيرة كامل 480 ألف. Voilà، هكا كيف كيف le prix، برك جايين rectangulaire. شوف ovale هنايا، le même prix تاني في ال ovale، وعندنا هكا في ال argent. Voilà شحال شباب service هكا تاع لاتاي، le prix تاعو 520 الف. هنا 19 pièces في ال service هذا، 19 pièces 1,450,000. وعندنا هنايا في Luminarc service تاع 24 pièces 650، 24 pièces ب650 الف. عندنا هذا، شوفوا تحفه، هنا شغل ديكور ما تقدريش تمسي. شوفوا الله يبارك، هنا 20 pièces ب19 و50، 20 pièces. Voilà les thermos الله يبارك، deux pièces ب420 الف، deux pièces ب420. هكا une pièce 250 mille، 250 الف une pièce. هذا تاني تحفة تاع لاتاي شابين. شوفوا، شتو les assiettes اللي خرجوا، كاين هكا وشوفوا جاي غامقه ما يتحركش الكاس تاع لاتاي لداخل، وكاين des assiettes تاع الحلوه تحطوا فيهم المعسل، راهم كيما وريت لكم les sept pièces بالصغار بالكبير تاعهم. هادو ما service هذا 580، والاخرين وريتهم لكم قبل. هذا les assiettes اللي يجوا معاهم شابين. هذا le service دار 500، هذا الموديل 580، هكا تاني 580. شوفوا نوري لكم كامل les motifs اللي كاين، يختلفوا les motifs. شوفوا شابين، كاين هكا تحبوا في ال doré، تحبوا في ال blanc. عندنا le service هذا complet 600، 26 pièces plutôt، 26 pièces، راهو solde 780 الف. هاوليك او فيهم plus deux saladiers، فيه deux saladiers هكا 780 الف. عندنا هاد le service le prix تاعو 2,150,000. شوف 2,150,000، هذا 2,650، فيه 22 pièces كيما الاول، فيه 22 pièces تاني. شوفوا نوريلكم le modèle تاعو. شوفوا تاع الشوربه شحال شباب، تاع الجواز وتاع les salades ولا les plats. شوفوا هنا هدايا جاي مستطيل. عندي هاد le service ب la carafe تاعو، دار le prix تاعو sept pièces ب750,000، 750. راني مبان في الزجاج. شوفوا les paniers هنا، هذا شنو؟ تاع les climatiseurs اللي يغطوا بهم les climatiseurs، 30,000. Le panier هذا 280، 280. شوفوا كاين في ال gris وكاين في ال blanc. هادو شنو؟ على باليش شنو هادو. هنا le petit coin تاع le décor، شوف هكا 45. شوفوا les pots هكا زود deux pièces، هذا 170 deux pièces، كاين هكا deux pièces، الصغير والكبير، هكا تاني الصغير والكبير ب90,000. شوف شحال شابين. Voilà عندهم واحد les articles تاع الديكور تحفه. شوفوا الله يبارك، هذا 150,000. اللي يحب يشري cadeau شباب هكا par exemple هكا ب150 شباب، هكا 110. هادي شوفوا شابة 150، هكا 150. شوفوا هنايا 120. عندنا هادي هكا صغيرة 85. voilà هادوما 3 pièces 45,000، 3 pièces ب 45,000. شوفوا هكا الله يبارك 80,000، هكا 45,000. les bougies هادوما الشمع 60,000، 210 210. هادوما ما على باليش شحال مدايرين لهم. شوفوا le vase هذا تاني شحال شباب، 230,000، هكا 230,000. هنايا محطين les serviettes وكاع هكا deux pièces كبار. وشنو هادو؟ deux pièces torchon، حاجة كبيرة اللي تغطو بيهم، 50,000 deux pièces. هكا تاني شحال le prix هنا؟ 80,000، هكا 50,000. شوف هكا 20,000. هادو هنا toile cirée، toile cirée 75,000. هاي ديك ال métrage تاعها. كاين les modèles هنا، les cintres 70,000، فيهم شحال pièces؟ 3 pièces، لا 3 pièces، 6. شوفوا هكا 80، هكا 80,000. le plateau هنايا هذا شوفوا شحال شباب، هذا 480. كاين هاد le motif ثاني وهاد le motif. هادوما les sets de table 10,000 البياسة. voilà هكا 400,000. المقلة هكا الكسرونة 190. طواجن كاين 380. هادو كامل dimension وحدة 380. كاين ال simple وكاين لي واسع. هادي couscoussière 720,000، كاين هكا 650، وهادي 620. كبارة هادوما، كبار بزاف، ما باش شحال فيهم سنتيمتر. والله ما سمعته، والله قول له عشان ما قدرتش نقول. والله 17 والله ما سمعته. انت تسري حق 680. والله غير عيط لك شيخ، والله ما سمعته. قول له حاكم. اسمع خلينا واحد 620 بالك حاجة شابه. لا والله ما سمعته، والله العظيم ما سمعته. قول له حاكم ما ظالم انا مقادرون ما قول له.